حيوانات لأول مرة هتشوفها وتسمع عنها. صلى على النبي وتعالى نشوفهم. سمعت قبل كده عن حيوان بيقدر يعيش في قلب الصحراء كأنه مخلوق خصيصا لمواجهة الحرارة والعطش؟ مش الجمل، لأ، ده الأداكس، واحد من أندر أنواع الظباء في العالم، بيعيش في المناطق الصحراوية. المذهل بقى فيه إنه بيستطيع البقاء لفترة طويلة بدون شرب الماء. أما الكائن الغريب التاني ده الغاريال. انت بتفكره تمساح عادي، لكنه في الحقيقة مختلف تماما. الغاريال أحد أغرب أنواع الزواحف في العالم، بيتميز بأنفه الطويل ورفيع بيشبه المنقار كده وشبه المنشار أسنانه. الغاريال كان قديم وغريب، كأنه خرج من زمن الديناصورات.